نفس الخدمه. الناس راه عندها des services، عندها des produits، عندها خبره، عندها business، خاصها فيها الزبل ديال الفلوس. اغلبية ديالهم ما عندهمش واحد التكوين اللي هو في العالم ديال الاونلاين. اغلبية نتاع الناس ما كيعرفوش بزاف ديال الحويجات. PNL ديالك دائما يكون عندك مقاد الحسابات، كت évaluer كل نهار، كت évaluer كل سيمانه، كت évaluer كل شهر. في كل évaluation كدير ال adjustment ديال ال numbers، ارقام، كتاخذ la responsabilité. une fois كتوصل لفليبا، كت opérer واحد ال business من A حتى Z، راه كنظن انايا زعما راه اختزال ديال سنوات basically يكون عندك تجربه في الدنيا، حيت هادشي ماشي زعما نطلق business اليوم غن cliquer على اربعة ديال الكليكات وغيبقاو الفلوس خارجين. كي opérer نفس les principes، تي opérer نفس الخدمه. كدوز ال moment اللي كيشوف يعني الامور بشكل واضح بزاف، just jump، يعني نقز.